السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي ندير لابارتي ديال لي زيفي الكترونيك، بارتي ديال الشيما اورغانيك. الوغ لي زيفي الكترونيك كونسيرنون لو ديبلاسمون دي زيليكترون دون لي ليزون. يعني لي زيفي الكترونيك هو كيدير لك لا ديبلاسمون دي زيليكترون دون لي ليزون. لا ليزون مثلا عندنا مثلا باغ اكزومبل اش سي هاد الرابطة هادي، هاد لا ليزون هادي كنمثلها بدوز زيليكترون، فيها دوز الكترون ديال الهيدروجين و الكترون ديال الكلور. لي زيف الكترونيك كيهتمو بالديبلاسمون ديال هاد زيليكترون، واش هاد لي زيليكترون غادي ديبلاصا غادي ديبلاصا الكلور ولا غادي ديبلاصا الهيدروجين. لي زيف الكترونيك فيه دو تيب، جوج الانواع. كاين لي زيفي انديكتيف نوطي اي كنرمزو ليه ب اي لي زيفي انديكتيف، وكاين لي زيفي ميزومير كنرمزو ليه ب ام. بالنسبه لي زيفي انديكتيف اي concerne le déplacement des électrons des liaisons segments. هو كيدير لك لا ديبلاسمون في لي ليزون، لي ديبلاسمون دي الكترون في ليزون سيغما. بحال هادي درت في الاول، هاد ليزون هادي كتسمى ليزون سيغما، ليزون سامبل. هادو هي لي زيفي انديكتيف، وكيدير لي ديبلاسمون في ليزون لي هما ليزون سامبل، ليزون سيغما. Il est dit à la polarisation des liaisons sigma, il est favorisé par l'électronégativité relative des atomes. يعني هاد الديبلاسمون ديال الالكترون كنعرفوه انطلاقا من هاد الالكترونيغاتيفيتي، حيت ما يمكنش نعرفو هاد لي زيليكترون واش غيديبلاصا لهنايا ولا غيديبلاصا هنايا، كنعرفوه بالالكترونيغاتيفيتي. الا كانت مثلا الالكترونيغاتيفيتي ديال هذا كبر على هذا، راه هاد لي زيليكترون غادي يجيو لهنايا، يعني كنعرفوه انطلاقا من الالكترونيغاتيفيتي. بالنسبه لي زيفي ميزومير ام concerne le déplacement des électrons des liaisons P et des doubles livres N. هو كيدير الديبلاسمون دي زيليكترون، لي زيفي ام كيدير ديبلاسمون دي زيليكترون في لي ليزون بي. ليزون بي قلنا هي اللي فيها دوبل ليزون، هذه هي ليزون بي. كتكون فيها مثلا عندنا سي هذه هي ليزون بي، وحده اللي كتسمى ليزون سيغما، وحده ليزون بي. هذه هي هنا فين كيتم الديبلاسمون دي زيليكترون في هاد ليزون هادي. بالنسبه ليزومير ام isomer, il est lié à la délocalisation des électrons. Les effets mésomères plus importants que les effets inductifs I. M راه كبير على I. مثلا عندنا واحد لا موليكول فيها مثلا بليس، فيها لي زيفي انديكتيف وفيها لي زيفي ميزومير مجموعين بجوج. يعني مثلا هاد لي زيفي انديكتيف كيقول لك بلي لو سونس لي زيليكترون غادي يمشيو في هاد الاتجاه، والميزومير كيقول لك لي زيليكترون غادي يمشيو في هاد لو سونس. يعني كناخدو هذا اللي كناخدو حيت بليز امبورطون كو هذا، يعني لي زيفي ميزومير كبر من لي زيفي انديكتيف اي. بالنسبه للالكترونيغاتيفيتي او بريزونتي لا كاباسيتي دان اتوم اتيري فيغ لوي لي زيليكترون دي ليزون ايتابلي افيك دوطخ اتوم. يعني لي زيليكترونيغاتيفيتي هي واحد القدره في مقدار فيزيائي، هي واحد القدره اللي كتقول لك مثلا الكلور مع الهيدروجين، هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره 3، هذا عنده 2.1. الوغ الكلور هو اللي كياتيغي لي زيليكترون، لك لي زيليكترون. هاد لي دو زيليكترون كيمشيو لهنايا اللي بحال لي زيليكترون كيمشيو للكلور. هادي هي الالكترونيغاتيفيتي، attirer vers lui les électrons des liaisons établies avec d'autres atomes. يعني الالكترون ديال هادي كياخدها الكلور. عندنا في هاد الطابلو بيريوديك الهيدروجين عنده الكترونيغاتيفيتي ايكال 2.1. هذا راه ماشي نيميرو اتوميك زيد، هذا الالكترونيغاتيفيتي هادي كتبتها هنا في الطابلو باش يبان لك. بالنسبه للليثيوم عنده 1، بالنسبه للصوديوم عنده 0.9. الى شتي السهم كيمشي من التحت للفوق، يعني هذا الهيدروجين كبير على الليثيوم وكبير على الصوديوم.
يعني الصوديوم هو الصغير فيهم، يعني الالكترونيجاتيفيتي كتمشي من التحت للفوق. هو السهم في الطابلو بيريوديك. بالنسبة لهنايا الهيدروجين، الليثيوم عنده 1، البيريليوم عنده 1,6. بالنسبة للكربون عنده 2,5، الازوت والاكسجين 3,5، الفلور عنده 4 اكسيتيرا. يعني الالكترونيجاتيفيتي كتمشي من هنا الفلور عنده الكترونيجاتيفيتي كبيرة على الاكسجين وكبيرة على الازوت، الكربون كبير على البروم اكسيتيرا. هذا هو لو سونس ديال الالكترونيجاتيفيتي في الطابلو بيريوديك. شي علاش كنعرف مثلا عندنا كيما نفس المثال عندنا HCl. قلنا هنا الهيدروجين عنده 2,1 في الالكترونيجاتيفيتي، الكلور عنده الالكترونيجاتيفيتي إيكال 3. الوغ الكلور بلوس الكترونيجاتيفيتي كو الهيدروجين، الوغ هذا هو اللي غادي ياخد لي دوز الكترون. هذا غادي يكون عنده الشارج موان، حيت هو اللي كياخد لي زيليكترون، اتيغي لي زيليكترون. وهذا غيكون عنده لا شارج بارسيال بليس، حيت فقد الالكترون ديالو خدا الهيدروجين الكلور. lorsque les deux atomes sont identiques. par exemple الثنائي الهيدروجين مثلا عندنا دوز اتوم ايدونتيك يعني بحال عندنا هاد لي زون هادي اللي هي دوز الكترون ديال هاد لي جون ديال هاد الهيدروجين، وهاد الالكترون ديال هاد الهيدروجين. بالنسبه بغينا نعرفوا لي زيف انديكتيف في هادي، بغينا نعرفوا واش لي زيليكترون غادي يمشيو لهنايا ولا غادي يمشيو لهنايا. غادي نشوفوا الالكترونيغاتيفيتي، حيت في هاد لي زون سامبل قلنا هاد لي زون سامبل لي زون سيغما كنشوفوا في الالكترونيغاتيفيتي، وهذا عنده الكترونيغاتيفيتي 2,1 كما شفنا في الطاولة. هذا حتى هو عنده 2,1، يعني هذا كيجر داك الالكترون بواحد القدرة اللي هي 2,1، وهذا كيجر لك هاد الالكترون 2,1، يعني لي زيليكترون غيبقاو في لو ميليو، بقاو في الوسط، يعني ما كاينش الاستقطاب. يعني بغا لي زون انو بولاريزي، كاينش الاستقطاب هنايا، عند نفس ايدونتيك نفس لي زاتوم. مومون دي بولار ايكال 0، مومون دي بولار ايكال 0 حيت ما كاينش نو بولاريزي. مومون دي بولار كيساوي لك لا شارج بارسيال فوا لا لونغور، الوغ ايكال 0 حيت ما كاينش نو بولاريزي. لو مومون دي بولار ايكال 0. lorsque les deux atomes sont différents. par exemple كما شفنا في نفس l'exemple HCl عندنا الهيدروجين عنده الكترونيغاتيفيتي 2,1، وعندنا الكلور عنده الكترونيغاتيفيتي إيكال 3. alors chlore plus électronégatif que الهيدروجين. اذا هاد لي زيليكترون غادي ياخدهم الكلور حيت بلوز الكترونيغاتيف كو الهيدروجين. كما شفنا في هنايا الالكترون غادي يجيو لهنايا، غادي ديبلاصاو من الهيدروجين فيغ الكلور، وهادو غادي تكون عندها، بما ان هذا بليس الكترونيغاتيف غادي يكون عنده لا شارج موان، هو لي شارج هو شارج موان، وهذا لا شارج بليس، فقد الالكترون يعني دونور الكترون تسمى الكترون، هذا كيتسمى الكترون دونور، الكترو دونور بليس اي، تكون عنده الكترو دونور. دو لي زيفي انديكتيف، لي زيفي انديكتيف فيه جوج الانواع، كاين بليس اي وكاين موان اي. هذا بالنسبه لي زيليكترو دونور، يعني هذوك اللي كيعطيو لي زيليكترون، يعني هذا فقد الالكترون ديالو خداه هذا بمعنى بحال عطاه الكلور، يعني زيليكترو دونور يكون عنده لي زيفي دونور بليس اي. وهذا غادي يكون عنده موان اي، زيليكترو كيتسمى اتراكتور موان اي، غيكون لو سونس ديال لي زيليكترون هكا. هذه
les ondes est polarisé. كاين polarisation. Les ondes polarisées. Alors le moment des polaires différent à 0. Les effets inductifs. كنتلعب هكا A B يعني A différent مع B كيما شفنا في هذا l'exemple deux atomes différents. وحده فيهم كتاخد هذيك خدات لا شارج بارسيال موان اي حيت بليز الكترونيغاتيف كو هادي لا شارج بارسيال بليس اي بي بليز الكترونيغاتيف كو ا. الوغ هادي بما انهم مختلفين في الالكترونيغاتيف دونك لي زون اي بولاريزي مومون دي بولير ديفيرون غادي يكون ديفيرون مع زيرو. و ا بما ان بي هو بليز الكترونيغاتيف الوغ هو اللي غادي ياخد لا شارج موان هو الكترو اتراكتور والإلكترو شارج موان دونك موان اي عندو الكترو اتراكتور وهذا غادي يكون الكترو دونور بليس اي. السونس ديال لي زيليكترون كيمشي هكا تكون عندو موان اي هذا غادي تكون عندو بليس اي. A est polarisé positivement, ça veut dire que électropositif, électrodonneur. A هو l'électrodonneur هو اللي فقد داك الالكترون اللي هو اللي خداه بي alors هو l'électrodonneur. A donné donneur par effet inductif plus I هو عنده les effets inductifs plus I هو اللي فقد داك les électrons عنده la charge positive alors غادي يكون عنده l'inductif plus I. B est polarisé négativement, électronégatif. Ça veut dire que électro-attracteur. يعني B هو اللي plus électronégatif que هذا دونك غادي يكون عنده la charge moins alors هو اللي غادي يكون électro-attracteur غتكون عنده les effets inductifs moins I. انطلاقا لا charge غادي تعرف بلي عنده واش عنده les effets moins I ولا les effets plus I. exemple عندنا H3C مع الكلور شفنا في الطابلو بيريوديك بلي الكلور عنده الكترونيغاتيفيتي كاع 3 هي شفنا في الكربون عنده الكترونيغاتيفيتي 2,5 alors كلور est plus électronégatif que هذا CH3 دونك غادي تكون عنده لا شارج موان charge partielle moins هذا charge positive après هذا غادي ياخد دي زيليكترون دونك غادي يكون اتراكتور كلور غادي يكون اتراكتور غادي تكون عنده الشارج موان هذا غادي H3C غادي يكون دونور هو فقد لي زيليكترون غادي تكون عنده بليس H3C دونور par les effets inductifs monté plus I وهذا غادي يكون اتراكتور عنده موان اي. بالنسبه لي زيفي انديكتيف هنا الطابلو هذا فيه لي زيفي انديكتيف موان اي وفيه لي زيفي انديكتيف بلس اي. لي زيفي انديكتيف اتراكتور موان اي كونسيرن لي زاتوم او جروب داتوم الكترو نيجاتيف يعني بالنسبه لدوك لي زاتوم اللي هما الكترو نيجاتيف وهذا بالنسبه لي زاتوم اللي هما الكترو بوزيتيف. لي زيفي انديكتيف دونور بلس اي كونسيرن لي زاتوم او جروب داتوم الكترو بوزيتيف كنرمزو ليه بالسي كربون اكس هما هادو اكس كنعوضوه بهادو مثلا الهالوجين كلور والبروم والفليور واليود مثلا درنا هنايا كلور يعني كربون كلور بليز الكترونيغاتيف كو كربون كما شفنا الكلور عنده 3 وهذا عنده 2,5 الوغ هذا غادي يكون ديبلاسمون دي زيليكترون غادي يكون في هاد لو سونس هذا اللي غادي ياخد لي زيليكترون دونك غادي يكون عنده موان اي. نفس الشيء اللي عوضناه بالبروم واليود اكسيتيرا بالازوت والاكسجين وهادو حتى هما بالنسبه لهاد لي زيفي انديكتيف بلس اي كنرمزو ليه هكا نفس الشيء يغريك الا عوضنا اي بهذا
بالليثيوم ولا البوتاسيوم ولا الصوديوم ولا CH3 اكسيتيرا. يعني إيكغيك عنده إلكترونيجاتيف موان كو هذا، يعني الكربون عنده إلكترونيجاتيف بليز امبورطون كو إيكغيك. عوضنا إيكغيك مثلا بالصوديوم، مثلا كربون A. دونك هذا راه صغير على الكربون. شفنا في الطابلو البيريوديك الأزود عنده 0.9 في الإلكترونيجاتيف، الكربون عنده 2,5. دونك الكربون بلي إلكترونيجاتيف كو الصوديوم. لو السونس ديال لي زيليكترون غادي يمشيو في هاد الاتجاه. دونك الكربون هو اللي كياخد لي الإلكترون ديال هذا. دونك راه غادي يكون عنده لا شارج بارسيال بليس، غتكون عنده شارج موان. alors les effets indexifs plus I. عندنا هاد ليكزومبل هذا، مثلا عوضنا هنا Cl كلور بليز الكترونيجاتيف كو هذا. دونك هذا غادي يكون عنده موان I. وبالنسبه لهاد H3C شفنا في الطابلو عنده بليس I. دونك غادي يكون عنده بليس I هذا وهذا. الإلكترون كيمشيو في هاد السونس هذا، غادي يكون عنده بليس I وغادي يكون عنده موان I. سي بالنسبة لهاد سي اكس بليز الكترونيجاتيف كو الكربون. دونك غتكون عنده لا شارج موان، وعنده الكربون غتكون عنده لا شارج بليس، هذا بولاريزاسيون امبورطون، يعني بولاريزاسيون بليز امبورطون. ولكن في حالة الا عندنا دو كربون عندنا غير كربون واحد، يعني لا بولاريتي كتنقص. قد ما كنزيدو لي كربون لا بولاريتي كتنقص. افيبلمون دو لا بولاريزاسيون. هنا في هاد ليكزومبل 1 عندنا كربون عندنا 5 لي كربون 3 4 5 مع الكلور بليز امبورطون بليز الكترونيجاتيف كو الكربون. الوغ تكون عنده لا شارج موان وهذا لا شارج بليس. كنتلو بثلاثة د الاسهم، هادي هي لو سونس ديال لي زيليكترون. قد ما كنزيدو لي كربون لا بولاريتي كتنقص كما قلنا هنايا. نديرو غير جوج الاسهم، هنا غنديرو واحد، يعني لي زيفي موان اي ديال الكلور، يعني زيفي ديال موان اي يعني ديال الكلور كتنقص. لما كنزيدو لي كربون يعني كتنقص.